انا راه عارف غتنوض ضجه، ولكن بلا ما تغرقوني، انا غير وجهه النظر ديالي في الدين. انا بالنسبة لي اكبر مشرك بالله هو هذاك اللي كيكون خدام واحد الخدمة وكيرضى بالذل في الخدمة والتبهديل. علاش؟ حيت كيحضر راسو، كيخاف ان مول الشيء يقطع عليه رزقه، وكينسى بان الرزاق هو الله، وفي السماء رزقكم وما توعدون. هاد الايه راك وضرت لي الحياه. راه كنحاول نفهمها يوميا، كنلقى معاني ديالها كثيره. في السماء رزقكم وما توعدون، يعني انت ملي كتبدا كتستعبد بان داك السيد هو اللي كيرزقك، اللي خدام عنده وكيدلفك وكيغوت عليك، وكتنسى بان الخالق هو الله، وكتنسى العزة والكرامة وعزه النفس، راه بانك راك شركتي بالله. صافي، ما بقاش هو الرزاق، استغفر الله، ولا الرزاق هو داك اللي تدلدل ليه راسك.